النهارده هنتكلم على مفصل مهم جدا اسمه ني جوينت. المفصل ده شهير جدا في ناس كتير قوي، بيعمل مشاكل زي في الناس الكبار في السن، بالذات اللي هم ذوي الاوزان الثقيله. ممكن يعانوا من حاجه اسمها خشونه في الركبه. خشونه في الركبه اللي هو تآكل غضاريف الركبه. لكن الناس الصغيرين من لعيبه الكوره بالذات ممكن يحصل قطع في ليجامنت جوه المفصل اسمه الرباط الصليبي، هنعرف اسمه عندنا بقى في الاناتومي كروشيت ليجمنت. وكمان ممكن يحصل قطع في كارتلج، هنعرف اسمه عندنا باسم مينيسكس. يا ترى المفصل ده مين العظم اللي بيركب مع بعضه، نوعه ايه، يتصنف لايه، ايه الكبسول بتاعه؟ لاول مره هنشوف ان الكبسول بتاعه مش كامل من قدام، there is no كبسول من قدام المفصل. هنعرف كمان ان الكبسول ده فيه ثقب في السطح الخلفي بتاعه، بالذات على اللاترال سايد، يعني بوستر لاترال اسبكت. هيطلع تندون من جوه المفصل، يعني واضح ان جواه كمان تندون وبيخرج من المفصل. والتندون برضو انترا كابسولار اكسترا ساينوفيا، زي لونج هيد اوف بايسبس مع الشولدر جوينت. هنلاقي برضو عندنا هنا تندون بتاع عضله ابتدت جوه المفصل وخرجت بره عشان تمسك في عظمه. حاجات كتير هنعرفها على المفصل ده. نبتدي بقى باول حاجه بنبتدي بيها اي مفصل، هو نوعه ايه. طبعا المفصل ده اللي اسمه ني جوينت اللي انتم شايفينه كثير الحركه، واشهر حركتين بيحصلوا عنده هما الفليكشن والاكستنشن. ده كده اكستنشن وده كده ايه، فليكشن. اوكي، طيب الحركتين دول باينين وواضحين، ويمكن ناس كتير قوي ما تعرفش ان في مينيمال روتيشن بتحصل في الليج مع الفليكشن والاكستنشن. يبقى في فليكشن واكستنشن. الفليكشن بتحصل بعضلات اسمها ايه، اللي هم الهامسترنج مينلي، بيساعدهم السارتوريوس والجراسيلس والبوبليتيوس. الاكستنشن المايسترو بتاعنا او المتحكم الرئيسي في الاكستنشن هي عضله ضخمه قدام الفيمر اسمها الكوادريسبس، واخرها هنا بليجمنت اسمه ليجامنتم باتيلي. والعضله دي هي المين او الاونلي اكستنسور اوف ذا ني جوينت. طيب، واحنا بنعمل فليكشن، العضلات اللي بتعمل فليكشن اللي هي البايسبس على اللاترال سايد، والسيمي ممبرنوزز والسيمي تندينوز على الميديال سايد، بيعملوا لاترال روتيشن وميديال روتيشن. بالنسبه للبايسبس تعمل لاترال روتيشن لما الفرونت اوف ذا تيبيا يلف لبره، يبقى مواجه اللاترال سايد، او ميديا روتيشن لما الفرونت اوف ذا تيبيا يبقى للداخل. الروتيشن دي غير ملحوظه لانها مينيمال. والروتيشن اللي هي بتحصل ميديا واللاترال روتيشن دول ممكن يكونوا بيحصلوا مع العضلات اللي هم البايسبس والسيمي تندينوزز والسيمي ممبرنوزز. وبنقول على النوع ده من الروتيشن بيبقى اكتف لانه بيحصل مع الاكشن اوف ماسلز. لكن في روتيشن تاني هنعرفه في اخر المفصل دون، اللي هو بيحصل مع اللوكينج والانلوكينج، وهنفهم ده في اخر الجوينت. تعالوا نشوف نوع المفصل ده ايه. ساينوفيال لانه كثير الحركه، وبيقولوا على شكله باي كوندايلر لان هو بيعتمد ان اللور اند اوف فيمر فيه 2 كوندايلز، ودول بيبقوا عاملين ارتيكوليشن مع 2 تيبيال كوندايل، فبيقولوا عليه باي كوندايلر جوينت. وساعات نسميه او نوعه ده بنقول عليه موديفايد هينج، لان شكل الحركه بتاعته عامله زي الالبو، والالبو هينج جوينت. اوكي، لكن هنا مش تيبيكال هينج، موديفايد يعني مش تيبيكال، لان فيه شويه روتيشن وده مش موجود في الالبو جوينت. فهنا هو نقدر نقول ان الحركات المسموحه في المفصل ده 4 حركات مش 2. 2 باينين للعين كويس قوي، ومينيمال روتيشن مش باينين قوي. طيب ال4 حركات دول معناها ان الجوينت يصنف انه باي اكزيال، بيسموه باي اكزيال جوينت. نيجي بقى للنقطه الثانيه، بعد ما قلنا ان هو ساينوفيال وشكله باي كوندايلر او بيقولوا عليه موديفايد هينج، تعالوا نشوف الارتيكولار سيرفيسز مين بيركب مع مين. احنا عندنا من فوق upper articular surface هو lower and posterior surface، lower and posterior surface of ايه؟ of the two femoral condyles. ولو شفنا المسافة، وخلي بالكم الحكاية دي هتفرق معانا في حاجة، الانترو posterior length of medial femoral condyle أطول من اللاترال. خلي المعلومة دي على جنب، هتنفعنا في اللوكينج والانلوكينج. كمان في عندنا الانتيرو سيرفيس، وده علشان الباتيلا. يبقى الانفيرو سيرفيس والبوستيرو عشان التيبيا، اهو كده الانفيرو سيرفيس وكده البوستيريور. الانفيرو سيرفيس في الاكستنشن راكب على التيبيا، البوستيرو سيرفيس هيبقى في الفليكشن. يما السيرفيس الامامي ده الصغير ده اسمه ايه؟ بيقولوا عليه باتيلر سيرفيس لان في عظمه ثالثه هنا اسمها باتيلا. يبقى الارتيكولار سيرفيس هي مين؟ هي الانفيريور والبوستيريور سيرفيس اوف تو فيمورال كوندايلز، ودول ارتيكوليت مع التو تيبيال كوندايلز اللي هم دول. ده التو تيبيال ايه كوندايلز. طيب
الانتيرور ده عشان مين؟ يقول لي ده علشان الباتيلا. طب الانفيرور سيرفيس والبوستيرور سيرفيس بيبقى مين ان كونتاكت في كل وضع من الحركه؟ بيقول لي الانفيرور سيرفيس ده بيبقى على التو تيبيال كوندايل في الاكستنشن. يبقى امتى البوستيرور سيرفيس دون يبقى على التو تيبيال كوندايل في الفليكشن. يبقى وانا عامل فليكشن البوستيرور سيرفيس دون هو اللي بيبقى على التيبيا ده. طيب هنعمل اكستنشن، شايفين الانفيرور سيرفيس ده هو اللي هيبقى على التيبيا في وقت الاكستنشن. يبقى الانفيريور والبوستيرور سيرفيس هم الارتيكوليتنج مع التيبيال كوندايل، لكن الانتيريور سيرفيس ده باتيلر. تمام؟ تعالوا نشوف بعد كده ازاي الكبسول اوف ذا ني جوينت اتاتشد. هنيجي هنا هون ونقول كبسول عامل زي ايدي كده. It is deficient anteriorly. There is no capsule in front. The capsule is replaced in front. يعني مفيش كبسول. طب ايه اللي مكانه؟ تندون، عظمه، ليجمنت. التندون اوف ذا كوادريسبس عظمه اسمها باتيلا، وليجمنت من الباتيلا لغايه التيبيال تيبروستي اسمها ليجامنتم باتيلي. الثلاث حاجات دول مكان الكبسول في النص. There is no capsule. يبتدي الكبسول بقى يمسك في السايد وبوستيرولي. فين هيمسك؟ above the femoral condyles، من فوق هيمسك فوق الفيمورال كوندايلز اللي هم دول، علشان او فوق الارتيكولار سيرفيس اوف ذا فيمورال كوندايل. فوق الارتيكولار سيرفيس، يعني لازم الارتيكولار سيرفيس دي تبقى جوه المفصل. يبقى كابسول از اتاتشد above the articular surfaces اللي هو السموث دون، اوكي، على كل ناحيه على الجنبين. لكن احنا عندنا في كمان حاجه عاليه في الفيمورال كوندايل اسمها ايبي كوندايل. ده الميديال ايبي كوندايل وده اللاترال ايبي كوندايل. تحت اللاترال ايبي كوندايل زي ما انتم شايفين في جروف. الجروف ده علشان ماسل اتاتشمنت. الجروف دون بتمسك في الانتيرو بارت منه عضله اسمها بوبليتيس. اوريجين اوف بوبليتيس بيطلع من هنا، والتندون بتاعي يمشي في بقيه الجروف كده، وهنشوف حكايته بعدين. يبقى تحت اللاترال ايبي كوندايل في عندنا جروف. طيب علاقه الجروف ده بالكبسول ايه؟ انا قلت ان الكبسول اتاتشد above في اللور اند اوف فيمر above the articular surfaces of the two femoral condyle but below the epicondyle. هنا مفيش مشكله على الميديال سايد اهو، كبسول ماسك هنا، نشوف كده، اوكي، وهنا مفيش كبسول الناحيه الثانيه ماسك كده. طب تعالوا بقى نشوف يا ترى هننزل تحت الجروف الكبسول يبقى ماسك كده ويبقى الجروف ده بره المفصل؟ لا، كبسول ماسك ما بين الجروف وبين اللاترال ايبيكوندايل، بحيث يبقى الجروف ده جوه المفصل. هحط ايدي مكان الاتاتشمنت يبقى كده، مش كده، كده، والكبسول ينزل لتحت يبقى الجروف ده جوه المفصل. عشان كده التندون بتاع المصل اللي طالعه من هنا هيقولوا عليها انترا كابسولار بات اكسترا ساينوفيال زي ما اتعودنا على اي تندون جوه اي مفصل. يبقى تاني نقول upper attachment of the capsule in the median region anteriorly there is no capsule. The capsule is attached في lower end of the femur في السايدز وبوستيرولي. طيب تعالوا نفتكر كده، ماسك في lower end of femur فين؟ above the articular surfaces of the two femoral condyle، ماشي، and below the corresponding epicondyle اهو below the medial epicondyle. طب هنا هل below directly؟ ايوه below the lateral epicondyle مباشرة. عشان كده الجروف اللي بين الارتيكولار سيرفيس ده وبين اللاترال ايبيكوندايل اللي هو جروف فور بوبليتيس هيبقى انترا كابسولار بالمنظر ده. يبقى لازم الابر اتاتشمنت يبقى تحت الايبيكوندايل. من ورا طبعا في الباك هنمسك فوق الارتيكولار سيرفيس، هنمسك فوق الارتيكولار سيرفيس اوف تو فيمورال كوندايل. يبقى المشكله في السايدز. هنا هو بيبقى على الميديال سايد below the medial epicondyle وابove الارتيكولار سيرفيس. على اللاترال هيبقى below the lateral epicondyle وابove الجروف فور بوبليتيس. ده الابر اتاتشمنت. لور اتاتشمنت اوف ذا كابسول هيمسك فين؟ هيمسك around the two tibial condyle. ومن قدام ما عنديش طبعا كبسول، في عندي هنا هو الليجامنتم باتيلي في المكان ده. الكبسول بادي كده، ليه سايد وليه باك. السايد هيبقى ماسك below the tibial condyle، احنا عندنا 2 tibial condyle، فالكبسول هيبقى ماسك كده below the medial ولاترال tibial condyle. لكن posteriorly عندنا هنا في جروف. هل الجروف برضو جوه المفصل؟ الجروف ده عشان السيمي ممبرنوزز. هل الكبسول بتاعنا من ورا هيمسك تحت الجروف ولا فوقيه؟ يقول لك فوقيه. كبسول هيمسك فوق الجروف فور سيمي ممبرنوز، يبقى الجروف ده يبقى بره المفصل. اوكي، يلا نعيد تاني علشان نبقى خلصنا الاتاتشمنت.
capsule is attached around the knee joint, but it is incomplete capsule because it is deficient anteriorly. The anterior part of the capsule is replaced by 3 structures from above downward: tendon of the quadriceps, patella, and the ligamentum patelli. After this, the attachment sides and back. The side of the capsule is attached to the side of the 2 femoral condyles, below the corresponding epicondyle, and above the articular surface. Okay? For the medial side, no problem. But on the lateral side, we have a groove. What's the position of the capsule? The capsule is attached below the lateral epicondyle, above the groove. Then the capsule descend to go to the tibia. يبقى الكبسول هنا ماسك فوق الجروف ده. يبقى الجروف ده ايه؟ جوه الكبسول. Posteriorly, the capsule is attached above the articular surface of the 2 femoral condyle. After this, the capsule descend to be attached around the 2 tibial condyle. No capsule anteriorly like femur. مفيش من قدام هنا capsule. Posteriorly, the capsule is attached above, not below, this groove. This groove for semimembranous is outside the capsule, not like the popliteus. This is the attachment of the capsule. الفيديو الجاي ان شاء الله هنشوف الليجمنتس والمنسكاي of the knee joint. اوكي، مع السلامة.